تعلم لغة السي بلس بلس مو بس بيفيد بالشغل للناس اللي داخلة ميجر الكمبيوتر، بفيد أي شخص من ناحية التفكير بطريقة منطقية وحل المشاكل. إذا عندكم شي لازم تعملوه أكتر من مرة بنفس الطريقة، البرمجة بتساعدكم تخلوا الكمبيوتر يعمل هذا الشي اختصارا للوقت والجهد. أي حدا بيقدر يستفيد من تعلم البرمجة. بهدول التوتوريالز رح نستعمل برنامج اسمه كود بلوكس، بنجرب فيه السي بلس بلس كود اللي رح تتعلموا كيف تكتبوه. لتعملوا داونلود لكود بلوكس روحوا على اللينك اللي بالديسكريبشن، كليك على داونلود ذا باينري ريليز، اختاروا من هون حسب الاوبريتنج سيستم تبعكم. لما تختاروا هاي رح تشوفوا الانستليشن فايل بعد فترة، افتحوه بعد ما يخلص داونلودينج. next I agree, next install, do you want to run code blocks now؟ اعملوا yes، next finish. هلأ بدنا نعمل new C++ فايل من code blocks لنكتب فيه الكود ونجربه. روحوا على فايل new file، اختاروا C++ source go C++ next desktop واعملوا new folder، سموه delete me please أو أي شي بدكم إياه، اختاروه واعملوا open. من فايل name عطوا اسم للفايل delete me please أو أي شي تاني وsave finish. الكمبيوتر ما عنده عقل ليفكر، فكيف بنفهمه؟ المعلومات موجودة بالكمبيوتر كسلسلة مكونة من الرقمين 0 و1، لأنه الكمبيوتر بيتعامل بإشارات كهربائية. 0 يعني فولتج واطي، 1 يعني فولتج عالي. مثلا الحرف A من الكيبورد بيكون مسجل بالكمبيوتر ك 0 1 1 0 0 0 0 1. صعب الواحد يحفظ السلسلة اللي متكونة من 0 و1 لكل حرف أو رمز. مشان هيك في كود انعمل بيرتب 128 حرف ورمز اسمه ASCII كود. هذا هو الجدول للأرقام والحروف بالASCII كود. لاحظوا بالنسبة للكمبيوتر A capital غير عن A small. A capital رقمها 65، A small رقمها 97. هون بنكتب للكمبيوتر شو بدنا اياه يعمل. رح نكتب بلغة السي بلس بلس. كل لغة لها طريقة بالكتابة غير عن اللغة الثانية، بس أغلب الوقت بيكون في كتير شغلات مشتركة بين اللغات. في سطور رئيسية لازم نكتبهم بكل برنامج عم نعمله بالسي بلس بلس، هدول لازم تحفظوهم. أول شي هاش include IO stream. هذا اللاين بنكتبه لحتى نقدر نخلي الكمبيوتر يحط كتابة على الشاشة وياخد كتابة من اليوزر. IO stream هي اختصار ل input output stream. حفظوا هذا اللاين، مع الوقت رح تفهموه أكتر. بعده في using namespace std وسيميكولون. هذا الشي بيخلينا نكتب كود بطريقة مختصرة، بدونه مرات لازم نكتب هذا الشي قبل كلمات محددة. هذا اللاين كمان حفظوه، مع الوقت بنفهم أكتر. لاحظوا في بآخره سيميكولون، لازم بأغلب اللاينز نكتب السيميكولون بعد ما نخلص كل جملة. وهلأ رح نكتب أهم شي، هذا اللاين اللي رح يبدأ منه الكمبيوتر قراءة. int main هدول القوسين، بعدين هدول القوسين الكيرلي، وجواتها لازم يكون في شيء اسمه return 0، بعدين سيميكولون. هاي كلها اسمها المين فانكشن. قبل اسمها اللي هو main رح تلاحظوا كلمة int اللي هي جاي من integer، معناها رقم صحيح بدون كسور. هاي بتنحط قبل المين لتدل انه المين بعد ما تخلص كل شغلة رح ترجع رقم صحيح للكمبيوتر. return 0 هو الرقم اللي رح ترجعه. هذا الشي بيساعدنا انه اذا ما عملت return ل0 للكمبيوتر، هذا الشي رح يوحي انه صار في مشكلة قبل ما نوصل لللاين تبع return 0. return 0 لازم تكون باخر لاين بالبودي تبع main. هذا كل شي اساسي حاليا. البودي تبع main بنعني فيه كل شي بين هدول الاقواس الكيرلي. طبعا انتبهوا انه كل شي small letter هون لازم يضل small letter، وكل شيء كابيتال لازم يضل كابيتال، لأن الكمبيوتر مثل ما حكينا قبل الكابيتال بالنسبة له غير عن السمول. واحفظوا وين حطينا سيمي كولون وين ما حطينا. ممكن ما تفهموا أي شيء من اللي عم يصير هلأ، عادي إذا حفظتوا حاليا رح تفهموا بعدين كل شيء أكتر. فكرة لكيف تحفظوهم إنه تجربوا تكتبوهم على ورقة أكتر من مرة وتختبروا حالكم إذا كتبتوهم صح أو لا، وبتفهموا أكتر لما تكملوا دراسة C++.